السلام عليكم. اليوم راح ندير معكم كسرة محشية تجي تقرمش وبزاف بنينة. تبعوا معايا المقادير. عندي زوج كيسان فرينة نغربلهم كاس سميد، ما نبيش الصورة من راحت. عندي مغرف ملح، مغرف خميرة الخبز، مغرف خميرة كيميائية، وعندي نص كاس زيت. نبسس مليح العجينة كيما راكم تشوفوا. من بعد نبدا نشمخ بشوية بماء دافي. هاي ديك العجينة هنا ندلكها شوية، من بعد نحطها في كيس ترتاح على الأقل ربع ساعة. قد ما ترتاح قد ما تجي الكسرة تاعكم رائعة. هنا راح نشكل خبزات. هنا نبدا نفتح بالوحدة. هنا نفتحها رقيقة بزاف كيما راكم تشوفوا، شوفوا نحلها رقيقة le minimum. هنا نحط جبن أبيض. هنا الأطراف راح نشمخهم بالماء باش يلصقولي. هنا درت ال pâté وديروا واش تحبوا. نحطها في طاجين سخون. هنا نقلبها ونطيب كامل الأطراف. وهنا الكسرة تاعي جاهزة، جربوها بزاف بنينة وبصحتكم، وفي وصفة جديدة بإذن الله.